حوت في صيدا. يلا ما هو ناطركم لتنزل ليه فتحت امه؟ لك هيدا بعده هنيك. ما هذا ناطر هلا، هو وقع منيحة هلا. يلا يلا يا واحد. ها؟ إيه؟ كبس كبس. تعال تعال تعال. يلا برا. عم يتسبحوا مع الحوت. صور صور الشباب.